سورة الليل مكية. سورة الليل مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والليل إذا يغشى والليل إذا يغشى. والنهار إذا تجلى والنهار إذا تجلى. وما خلق الذكر وما خلق الذكر والأنثى والأنثى. إن سعيكم لشتى إن سعيكم لشتى. فأما من أعطى واتقى فأما من أعطى واتقى واتقى وصدق بالحسنى وصدق بالحسنى. فسنيسره لليسرى فسنيسره لليسرى. وأما من بخل وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى وما يغني عنه ماله إذا تردى إن علينا للهدى وإن لنا للآخرة والأولى فأنذرتكم نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى